السلام عليكم. محولة مالت الراوتر أغلبيتها تضرب على ارتفاع اسم الكهرباء ويحرقها المولد. هسه هاي فتحنا، هاي لقينا واحدة الانتجريت مالها ضارب. جينا للثانية نظيفة كل شي ما بيها وضاربة هاي المقاومة والمتسعة الخزف تشبه الفيوز. هي شلنا من هاي الخريطة ودرناها وشطنا الفيوز والحمد لله شغلناها اشتغلت. هاي مالت الراوتر، تشغل الراوتر. هاي وحدة. اثنين بلازمة عندك عاطلة مثل كسر شاشة، خلينا نفرض يعني اغلبيتهم كسر شاشة. تخلع الوجهية مالتها، تخلع الشاشة وتخليها ضائعة لك مثل هاي هسه مشتغلة هسه اللي بس اضاءة وماكو اي كهرباء بيها، لا تنتل ولا هاي، والحمد لله. تخلع هاي الشاشة والأشرطة البيض مالتها تبقيها، تعطيها كهرباء تبقى لك إضاءة. ما تريد تشغل عليها ستلايت يبقى عندك بالصوت. والحمد لله رب العالمين. ورشة عادل.